كنت قدكم معايا الجدي، بطاقة رسائل ملائكة الحب للجدي في الفترة هذه. بسم الله. جدي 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 جدي. تستحق الحب يا جدي، أنت تستحق الحب وأنت محبوب وتستحق الحب، أنت محبوب الفترة هذه ومرغوب، وفما علاقة يا جدي كان ميؤوس منها وأيست منها باش ترجع لك، وانت فما حاجة كاتمها في قلبك ووجعتك برشا باش تخرج اللي في قلبك الكل وتتحدث، وحتى كان ماكش باش تخرج خرج، البعض منكم لازم يخرج، وانت تستحق الحب وفهمهم اللي انت تستحق الحب. والفترة هذه لل single من برج الجدي ممكن ياسر لقاء مفاجئ يغير لك حياتك الكل، وقد يكون شخص في محيط العمل عنده مدة يلمح لك وانت ما فهمتش. طبعا جدي كيما تراهك ماشي جدي برشا ما ينتبهش للتلميحات، فما تلميحات حواليك يا امرأة ورجل الجدي في محيط العمل، وباش تفاجئك العرض هذا، وانت تستحق الحب، والحب هذا ياسر مزيان ومع الشريك العاطفي. اذا كان انت موجود مع شريك عاطفي ما تكتمش في قلبك، فما كلام حاطه عندك برشا خرجوا من قلبك، وفما علاقة ميؤوس منها باش ترجع للسطح وتطفو، ونرى اللي فما استقرار عاطفي وفما رد اعتبار ليك انت عاطفيا في الفترة هذه يا برج الجدي. شوف محلاه، وخاصة إذا كان الشخص هذا من برج ترابي كيف قد يكون الثور أو العذراء، كذلك برج العقرب حاضر معاك برشا يا برج الجدي. مبروك عليك هالطاقة هذه، أنت تستحق الحب وأنت محبوب وتستحق الحب ومرغوب ومقبول، والفترة هذه فترة خير وبركة، وأنت من أكثر المحظوظين عاطفيا. تأنقي وتألقي يا امرأة الجدي، وإذا كنت تخمم في حاجة تجميلية راك أنت جميلة الجميلات في هذه الفترة، أنت تستحق الحب.